السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة جوليا مغربية. اليوم جيت غادي نحضر لكم حلوة سهلة واقتصادية بدون فرن، حلوة ديال التمر والزلجان وكاوكاو بطريقة سهلة ومبسطة، ونتمنى تنال الإعجاب ديالكم. وندوزو المقادير. غادي نحتاجو 500 غرام ديال التمر، غادي نحتاجو أيضا كاوكاو محمر غادي نطحنو، وغنحتاج منه الا زلافه مع عمراش. غنحتاجو ايضا زلجان محمر، معلقه صغيرة ديال القرفه، معلقه صغيرة ديال الزبدة كما تتشاهدوا، كيس سكر بنكهه زهره البرتقال. من بعد غادي نزول العظيمات ديال التمر كما تتشاهدوا، وغادي نديرو غيتغسل مزيان مزيان بقطيره ديال الخل، ومن بعد ما غادي نغسلو مزيان غادي نديرو في الكسكاس باش غادي نفورو. فهي طريقة سهلة ومبسطة ونتمنى تنال الإعجاب ديالكم. دابا غادي ندوز غادي نفورو او نبخرو كل واحد باش يسميه. ومن بعد ما بخرتو على هذا الشكل هذا، ومن بعد غادي نحط التمر ديالي في هذه المقيله ديالي اللي موالفه تنخلط فيها. غادي نضيف كيس سكر بنكهه زهره البرتقال، غادي نضيف ايضا معلقه صغيرة ديال القرفه، غادي نضيف معلقه صغيرة عامرة ديال الزبدة كما تتشاهدوا، غادي نضيف ايضا زلافه مع عمراش ديال كاوكاو مطحون بهذا القياس هذا كيف ما تتشاهدوا. وغادي نبدا نحرك شوية بشوية شوية بشوية، ونستمروا في التحراك حتى تخلط ليا جميع المكونات كيف ما تتشاهدوا. فهي طريقة سهلة ومبسطة، وتبعوا معايا خطوة بخطوة. تتجي لذيذة وزوينة صراحة. ودابا الخليط ديالي انا بديت نجمعو شوية بشوية، تيولي على هذا القوام هذا غنجمعو، ومن بعد غادي ندوز باش غادي نكورو كويرات على هذا الشكل هذا، وغندوز غادي نمرمدو في الزلجان محمر، وندير في ال moule ديال السيليكون، اي moule السيليكون كما كان النوع ديالو عندك، ونستمر ونضغط على هذا الشكل هذا، ونستمر حتى نعمر ال moule. فهي طريقة سهلة وراه غادي تعجبكم مذاقا وشكلا. كما تبعتوا معايا هذا هو الشكل من بعد ما عمرت ال moule ديال السيليكون ديالي، ومباشرة بلا ما تحطوه لا في الثلاجة لا والو، غادي تجبدوه وتحطوه الغطير ديالكم، ومن بعد عاد غادي نديروه في علبة بلاستيكيه ونديرها في الثلاجة. هاد الحلوة هذه دائما تنصاوبها سواء كان عيد او ما كانش عيد، فهي تتعجبني. حلوة صحية فيها الزلجلان، فيها كاوكاو، فيها تمر، فيها القرفه، فيها المهم اشياء صحية. وكيف ما تبعتوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، تنشكركم بزاف على الدعم ديالكم للقناة ديالي، وعواشركم مبروكه، وباش تتمناو بالصحيحه والسلامة وراحة البال. ونسيت ما قلت لكمش، من بعد ما خلطت المكونات ديالي ديال التمر وكاوكاو، من بعد حطيتهم فوق البوطه، نسيت ما قلتها لكمش، وغادي نخليوها تتبرد مزيان عاد نكوروها باش تسهل علينا التكوار. وشكرا، والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك سعيد.